شي، بصح ما عرفتش واش صرالي. عباك ما امنتش. عباك راني فرحانة بزاف لدرجة ما كنتش متوقعه. عباك راني sauter في الدار، راني نصطفق، ما رانيش normal، راني نصطفق parce que ما كنتش متوقعه بلي حيصرى هذا الشيء اليوم، ما كنتش متوقعه نهائيا. شوفوا شعري كيفاش خرج، شوفوا كيفاش راني. كنت حنخدم الشغل parce que يما كانت جاية لعندي واليوم ما نخدمش. البنات قول لي calme-toi، calme-toi. اليوم وثقت الانستغرام تاعي، نزغرت. لا لا، والله غير نزغرت. يو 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 يو. راني فرحانة بزاف. اوه، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. هبلتوني على واحد السؤال في الرسائل private عندي. قلتوا لي كارولين، الناس راهي بالسهل توثق. نعم، انت اختي ما عندكش كاع، يا ربي ما عندكش 1000 في ال compte تقدر توثقي، لانه الان اصبح التوثيق تخلصي. عندنا في السويد نخلصوا 190 كرون للشهر، بصح ماشي انايا، لا لا، انا وثقت قبل قانون تاع لازم تخلصي كل شهر. الناس اللي وثقت مؤخرا، يعني les comptes اللي كامل طلعوكم موثقين، كاين مبلغ رسمي لازم تحطيه كل شهر، واذا ما خلصتيش هذاك الشهر ينحوا لك الزرقاء، علامة الزرقاء، ومن بعد كي تخلصي يرجعوها لك. اما اللي وثقوا قبل قانون تاع تخلصي كل شهر ما خلصوش. يعني انا الحمد لله راني تهنيت. ذلك ما تنصدموا، يعني دروك رجعنا كامل سواسية في الانستغرام. اذا انت مولات ال compte عندك الحق توثقيه ب la carte nationale ولا كيسموه ولا بال passeport تاعك. رجع امر جدا عادي دروك التوثيق. بنتي يريد دروك نقدر نحلها compte ونقدر نوثقها لها، بصح لازم نخلص كل شهر. يوسف جول.